والاخلاص من هو يرفع يديه لله ويسالها الجنة وعتقه من النار، حيث العليم بدق سلكه وجله. ومن بعدها في جسل الاشعار بختار في حفلة اللي يوم يبحث سجله، اسم كبير وجاي من ناس كبار قوم لهم زود المكارم. اجبله يا ذخر عود كل ما شاف خطار رحب، وبادرهم بفنجال دله وحط الشحم للضيف، وينادي يا الجار مطر على اسمه والطراقي تدل السلام. يا الجدعان وافين الاشباب يا دولتم في دولتم مستقلة، افعالكم بين الدول صارت اخبار، منكم زعيم الترك والترك كله، برستم اللي له مطاريش واذكار، لو ما وصله زريب ما حد وصل له، وجموعه اللي معه معينة خال قفوا على ما قيل خوف ومذله، ويوم النجد اصبح ربيعة له ازهار في كل ليلة والسحايب تعله. جينا نبي المحدار يوم الزمن جار، عيا زعيم حاكم النجد كله، زريب من رد البرة سر وجهار، وقف على حصانه وسيفه يسله، واعلن عن اهل الدار ترحل عن الدار، وقف الزعيم وكب نجره محله، واعلن عن اهل الدار ترحل عن الدار، وقف الزعيم وكب نجره محله. وانا ما دم متيه تقبل امهار، مر العلوم مثبتة بلد له قلته، وانا من عزوه تجري العار، مراشده من النجوم كفو كفو تفرح بنلي بين خلفات وبكار، وقفوا ببعلها بدار نمسله، وجسها تصيح وعينها تنزر عبار وجديرها، قامت تصيح وتفله، ومن شان دمعتها نبي عرض الاعمار والجمع، ما نحسب القلة ما نحسب الكثرة وقلة، ورتبوا على السبع الغوالم بالاسعار ركبوا، عقب ما الفيض مي الظلة واللي طمع جنب، عقب ذاك الامرار وقفوا على قب سوات الاهلة، والعذر عادت ما نقصها ولا حوار، كله العين اللي شعرها تفله، وختامها تقبل وجزر الاعذار، اللي حصل في القول غلطه وزله، وكبار يا جدعان وسالفة كبار يا دولتهم بدولتهم مستقلة. بيض الله وجهك.